تعالوا نسوي تمن العدس، أكلة كلش طيبة وقديمة. مقطع ولا تنسون تسوون like للفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم كل الفيديوهات اللي انشرها. أول شي نغسلها كلش زين. شوفوا الماي شلون صارت، هذا راح نذبه، نخلي ماي جديد نذبه. يا راح العدس، راح الأكلة. هسه نعوف العدس والتمن بالماي شوية حد ما نخلي بالجدرية ماي. هسه جبنا الجدرية مالتنا، راح نترسها ماي. اشاقة، لا ترسون، حسب الكمية. راح اخلي ملح بالماي، شوية زيت بالماي. معقولة اكو تمن بدون زلاطة؟ لا، ماكوش حكي. تعالوا نسوي الزلاطة ونرجع لكم. فكلش فارت. نحط العدس مالتنا، العدس والتمن، نسيت التمن. okay، بس شوي، بس افرفرها بالماي على مود لا تنلزق ببعض. راح نخلي ليمون وشوية دبس رمان حتى تطلع الزلاطة كلش طيبة، شوية ملح وشوية زيت زيتون وبس. والله نخبطهم، خلاص، ألف عافية. وهيجي صار الشكل النهائي مال التمن العدس. وهنا أنا خليت الزيت على النار حتى اخليها على التمن.